وأنت حل بهذا البلد. سبحان الله. ووالد سبحان الله. لقد خلقنا الإنسان في كبد. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد. سبحان الله. وأنت حل بهذا البلد. سبحان الله. ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان. سبحان الله. لقد خلقنا الإنسان في كبد. سبحان الله. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. قل هو الله أحد. سبحان الله. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد
سبحان الله لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد سبحان الله صدق الله العظيم جزاك الله